ليش لهلق ما جبتوا الطقم العيد لطفلكم؟ لانه اليوم صار بسعر 400 ليرة تركي، اربع قطع، اربع قطع بسعر 400 ليرة تركي، والصاله كلها ب 400. شفت عينكم يا جماعة؟ القطعة الواحدة ب 100 ليرة. ابدا. بس 100 ليرة. طيب يعني شلون عم توفي معكم؟ يا معلم نحن معمل. اللهم صل على سيدنا محمد. 1 2 3 4 5 6. شوف لي هالسودا شقد مرتبه لطفلك بسعر الجيليتي ب 400 ليرة تركي، بلتبس معكم صيفي شتائي ربيعي. الله. ب 400 ليرة. 400 ليرة تركي. لا تكبوا معلم. شوف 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 على طغومي. ب 400 ليرة تركي. 400 ليرة بس تركي. يا جماعة الخير بدكم تقولوا هلا بدنا نجي انتهى العرض، لا يا جماعة، شقد العرض موجود ليوم العيد. ليوم العيد؟ يوم العيد باذن رب العالمين. انتبهوا علينا، نحن اليوم بسوق الحميدية مول، اذا بتجوا لعند ما بتلاقوا ايش بدكم خذوا، لانه هو شاب منتج ومعمل يا جماعة. اللهم صل على سيدنا محمد. فلا هلا لا تحتار، عندنا اليوم الاعمار مش قد لشقد؟ من السنة حتى 12 سنة. من السنة حتى ان شاء الله كل البضاعة موجودة. شوف لي معلم على كل قطعه، اللهم صل على سيدنا محمد، اربع قطع تجي بنطلون جيليتي كنزي قميص بلوزي، كلياتي مش قد ب 400 ليرة تركية، يعني اقل من 10 دولار، وكمياتنا مفتوحة، ما هي سالفة يعني انه مثلا جايبينكم على 100 او 200 قطعه. شوف لك طقم جوخ مش قد معلم؟ 400 لطفلك، واحد بلوزي قميص ليك ليك قميص وبنطلون، اربع قطع، بترجع عليك القطع يا صديقي ب 100 ورقة تركي. اللهم صل على سيدنا محمد. شوف لي هون هاي التشكيلة، شوف لي هاي الواجهة مباشر، جيبوا الفيديو وتعالوا لهون بشكل ضروري وسريع لعند سبورات علي على طقم تركي قطعتين، وطبعا مقاسات متواجدة جميعا باذن الله تعالى بسعر 10 دولار، يعني 440 ليرة تركي، طقم تركي يا جماعة. هي الترتيبي هون قطعتين ب 10 دولار، هي الترتيبي ب 10 دولار. شفت عندكم هيك طقم بسعر 10 دولار، يعني 440 ليرة تركي او 450 ليرة تركي. اللهم صل على سيدنا محمد. معلم اشو ترتيبة المناطق؟ وهيك مانطو العيد بس ب 10 دولار، يعني أبداً. 400 ليرة فقط لا غير. وهي التشكيلة هون؟ تشكيلة المناطق اي مانطو ب 400 ليرة، 10 دولار فقط لا غير. 10 دولار 400. 10 دولار، 10 دولار. يعني 450. 450. اللهم صل على سيدنا محمد. خيو اليوم عند سبورات علي بسوق الحميدية مول عن كسر عين. عن كسر عين ابدا. بدك الكل يجي لعندك. الكل بيجي. حاج اعطينا غيره يا زلمة. شوف على كل قطعة احلى من الثانية. اللهم صل على سيدنا محمد. ابدا. ابدا. الولادة والنسائي. الولادة طيب ابو عبدو، وين عنوانك في الضبط للناس؟ بالنسبة للعنوان سوق الحميدية مول، شارع المولات، سبورات علي. اللهم صل على سيدنا حياكم محمد. الله. يا جماعة سوق الحميدية مول معروف. معروف يا دوليا. بالصدر بالصدر. بالصدر. بس لقيتوا هالشاب أبداً. الحليوه بتلاقوا العروض، الكميات مفتوحة. مفتوحة باذن رب. والعروض مفتوحة ان شاء الله. عشان ما تقولوا العرض ليوم واثنين وثلاثة، جيب الفيديو وتعال. الكميات مفتوحة باذن رب العالمين. الطقم ب 400 ليرة تركي. بس 400 ليرة تركي.